للعمانيين، هاد العين العين غلا، عين غلا ليش تتصلح؟ ايش الفوائد ديالها؟ هذا سؤال للناس العمانيين، عين غلا ليش شنو هو الفوائد ديال هاد العين هذه؟ الاخوان، سؤال العماني كما كنقول لكم، شنو الفوائد ديالها وشنو هو الاشياء اللي مزيانه اللي مفيدة من العين هذه، عين البلاد عين غلا. بالنسبة للخوت المغاربه، الخوت، هاد العوينة هذه يا سلام سخونه. دابا 7 الصباح جينا نضربها نعم سيدي بواحد العومه، نعم سيدي، هنا ناضيه وداك الشيء زوين تبارك الله. اش نقول لكم، اللي بغى يجي يسخن العظيمات ديالو راه يقول لك الطويصات هنا، نعم سيدي، ديك الطويصات وتجيب لك، يا يا دير لك الطويصات، نعم سيدي، هنايا دير لك داكشي زوين تبارك الله. الخوت اللي بغى يجي يعوم هنا ولا شي حاجه، عين غلا، ديري عين غلا راه غادي يطلع لك في جوجل، اطلع لك في جوجل وداك الشيء. جينا نعم سيدي تبحر ليا مع راسك بالماء السخون. هاي كما تشوفوا العوينه، ها منين نعم سيدي يخرج الماء ديالها وشفتوني، يعني شي حاجة يا سلام، شي حاجة ناضيه. اللي يجي مرحبا به، وتعالوا مرحبا بكم تعوموا، وحنا راه تنجيكم دعوين دايرين ليا الله سبحانه وتعالى. الله يحفظكم الخوت. ونعاودوا نرشوا علينا عاوتاني واحد كويسة عاوتاني اخرى، ونعاودوا نضربوا الغطسه. اي اي اي، كما تشوفوا الخوت، احنا في المسبح طبيعي، في المسبح ديال الله سبحانه وتعالى، ولا سخون. الخوت لما يجي يكمل العوينة العظيمات، ماشي العوينات، العظيمات، راه هاد العوينة هادي تبارك الله داك الشيء راه ناضي. تيقولوا راه تتكمل اللي المفاصل ولا شي حاجه، ضروا المفاصل ولا ضروا الظهر ولا ضروا الرجلين ولا ضروا العنق ولا ضروا الودنين، هادي راه مزيانه. اجي كمل عظيماتو خوت، هما كتشوفوا وراه الماء سخون، راه ما تستحملوش، ولكن انا عزيز عليا الماء السخون، كمل عظيماتي. يلا الخوت، الله يحفظكم وصباحكم مبروك. يلا بارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل للحباب بحالكم، والله يحفظكم جميعا وصباحكم مبروك. يلا السلام عليكم، سلام.